قولي. Bonjour. ابوك يا bonjour. كوثر موجودة؟ أنا كوثر، عم بمزح عم بمزح. تفضلي تفضلي. أهلا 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 بالرياضي. الحقيقة صيتك سبق، ما بعرف شو بدي أقول لك غير إنه أقدم لك نفسي، جميل أبو كرعوبة. بسام من عندي. أهلا بسامو. هلا بسامو، يا هلا. أختي عبير. مادموزيل. مدامتي بوسينة عضو الكلب. اهلا وسهلا، فرصة سعيدة يا مدام. بسبوس حبيبي، انت بتقدر تروح، الضيوف ما راح يعتبوا عليكي. لازم تروح لانه ابوها كثير تعبان ولازم تشوفه. امبارح هو وراكد ورا كلب قام حصل له خير. مع السلامة مدام. عن اذنكم. بوسك حيي. سلامته البابا. ميرسي. عن اذنكم. جميل انا ما بتاخر، بحاول ارجع قبل ما تروحوا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بسام بيك، تفضل ارتاح. اهلين جميل. الحقيقة اخبارك سبقتك. اكيد من شان بطولة العالم بالمفاكشة. انا مفاكشة؟ لا مفاكشة ولا مصارعة ولا شد الحبل ولا مدافشة، إيه ما شاء الله عليك مسبع الكارات برياضة، إيه مو مخلي الرياضة تعتب عليك. طبعا طبعا الرياضة ضرورية للجسم. انت ما بتلعب شيء؟ إيه انا اللي بلعب. شو بتلعب؟ هي بلعب بكل شيء، بلعب ابو كيروز احيط. ابوك يا اللعبة. عبورة يا ميت اهلا وسهلا. هيك يا جميل مالك حق تقلي. وبسام كمان اهلا وسهلا. كيفك؟ اهلا كوثر، كيفك؟ انت كيفك؟ منيحة، تفضلي اهلا وسهلا. وينك لهلا؟ كنت عم ساوي مكياجي حلو؟ تاخدي العقل. بسام شو رايك تشوف البلكونة اللي عندهم؟ جميل، ورجي على البلكونة. بلكونة؟ ايه ما في غير بلكون جارنا مغطى بالشوادر من كل جانب، بتقولي غرفة العمليات تبع البنتاغون. جميل، فهمنا بقى، طلعوا على البلكون شربوا قهوة، في موضوع بيني وبين كوثر بدنا نحكي على رواق. بسام تعا معي، تعا بسام، انت مو حابب تعرف شو بلعب؟ هلا بدي اورجيك شو بتلعب، فوت فوت لورجيك. خذوا راحتكم احكوا على رواق.